مرة بنادم أكثر ليد سوسيال ني خاص تدعس ان لوجمون سوسيال خاص نيدي حق المعلومات قوا عدين تشا داكور ولكن المريني كسب غودني وذن لي دي غاباج ماذا قعن مي بوديان هذا قعن وانسيل ولكن تسقسيخ كوميم وي وي الاطار القانوني ديالو حتى ثالثه بدون تغيير وتوقيع ولي بوان فورماسيون تاع ولكن نقطه تاع غزداك مثلا يعني المجموعه هو ماشي كيفاش ماسكان سوسيتي لوجمون كي من غاس المعلومات ماشي تتكلم معلومات فالنقطه التوضيحيه ثاني تاع اون فيت ماشي لو سيت الدوله ماشي لو سيت فيسكاليتي ماشي لو سيت بشكل رسمي ديال المغرب لا ثاني تاع ام هولندا كيف كان نفس السيستم تقال في هولندا الشركه تاعنا ils engagent une société un bureau d'études de recherche privé ذا هولندي البيرو ديال الحقاف كيشنس اللائحه من الاسماء طبعا سي ان بتي بو لو جو ديشونتيوناج يتخزاك كيف بدان لي بيرسون ا ريسك كيف بدان نقد الشوماج الدمشي غاز سوسيال عقد اللوجمون سوسيال ايتترا بدان سينا يسيليكسيون مثلا 10 20 30 يسمعون زي دول مختلفه تيشس لي البيرو يا ولات قساقش هاي يسمعونا ها من جا الاصل نسن ها ما يتيرين ها من الدوله راح زويد ما غاس نمشي الممتلكات ديال المواطنين ما غاس نمشي للمداخل ما غاس نمشي فهمت البيرو يا ولات المينيتي يهكوا شركه خاصه يتسكى بنيس غاس يخدم يهكوا مثلا على المغرب هذه حال المغرب فالمغرب كومون سا سباس كذا كانوا ما راكش وين الساعه تا وين تخسر المعلومات نتخسر كلشي الاغلبيه كلشي تميزات حنا الموظفين مثلا حنا اشخاص صافي تخجس انت وين تشوف واش اوفيسيالمون ما واش المعلومه لا رسميا ممنوع رسميا ممنوع واش المعلومه شكل اصلا واخا غاتني شي حاجه يفاميلي تحط الضوء ما كيجوش واخا الحق لا دونك سي إليغال من كينمون لا نورمالمون ولكن هو لو بروبليم سي إليغال من الناحيه القانونيه داك النقاش حاد حاليا ما بين القانونيين وقبل جيكا واش تما لي بروف قدين ليغال ما تجيبو ليغال المحكمه انك تجيبو ليغال ولكن رغم ذلك قبرت المحكمات قبرت دين حكم ابتدائي ودين حكم استئناف رغم انه سيدي الطريقه ني تما يكونسيدير انه لي بروف ني صحيحه اذا حكما لصالح الشركات المناسقه ودين غوكور حتى الغوكور سا دوفيان جوريسبرودونس اخرى اذا قاع المعلومات غادي يسنس الطريقه هي ثاني تاع اون توكا قبل جيجا بحساب ما مقبوله قانونيا مقبوله لان ما المشكله اصلا الذي يطرح ان اش من تحت لا ريشيرش تاع ملزمه تطلب الاذن من الشخص المعني واش انا حد ناوي المعلومات من لا خصها الاذن فهمت فالشركات اللوجمون سوسيال من تقنت اخرى تسكن يجي لا لتر قبل لا بروسيدور تسكن لا لتر لي بيرسون كونسيرني تسكن سي اون لتر كوم كوا فوالا يا اون سسبيسيون كذا طلب الاذن انك ما انا نخزن المعلومات من لا ايتترا تقنت ولكن سي با اسي وخذوا الشيء من غاكن ملي كان مجموعه من لي سوسيتات هنا ملي كان الاخرى قال لك ودي الشات نسيف ديال لو كونطرا سيرفينس نامي غا سيني لو كونطرا لوجمون سوسيال سيني ديغس ان تو دون لوتوريزاسيون الشركه انت ما خصها تفيريفيا الاملاكي افار بلجيكا بالامكانات لان الناحيه القانونيه قاف كلين فهمت ولكن عاود سيت نمشي ولكن من بين الحلول القانونيه تحاول مستغل شويه ضعفني وذا نحو ما خاص نفرض المين خصن باسكو اكيد لوجمون سوسيال نهارا قي 11 قلبو يعزو ما غيزدغ اذا سي كومبليكي اكيد يقال لك خصك تسيني الكونترا هكا واش هذاك ولكن تسيني انه قدر انه شي الشمال خصها واحد فيريفيا الاملاكين في المغرب صح ماشي لي لوتوريزاسيون فزما سيني ولكن باستثناء الارتيكل الفلاني ماشي تشوت الداخل ماشي تشوت والمشكله تاع المشكله بالاضافه ثاني تاع الاخر دول تقريبا سياسه رسميه لان لا ينفي الجن ماجوريتير دي لا فلوندر الاخر تقريبا الى ريزيرفي ان بودجي خاص 5 مليون اورو اش نديو شي يتينا هكا ندير شركه لوجمون سوسيال باش جوستومون هذيك العمليه فهمتين السكن دواسا فخصن البيرويه باش حد يهزو المعلومات ديال المغرب من تركيا يعني فهمت يا ان بودجي اوفيسيال وخاصو فيه المحاسقين دونك تماما تني سكين جينيت عمليه سياسيه باسكو اقتصاديا خص عندها 2 عاشين
اقتصاديا وي داك الشيء واضح بزاف. طبعا يقال لك مثلا نتائج اونفيرس مثلا انتفيرفن يقال لك ودي نقال لاناليزي 100 دوسيي 100 شخص فننزي 26 واحد وغاسل الحق. اذا راه 26 بلايص خوان دات نمشي ودانا قتل كاع لي داتونت. لكن واش زائد طبعا من غاختسن المولطي غاختسن ايتترا، ولكن واش منايا ça justifie correspond à la charge hiérarchique 5 مليون عام اللي اخطا. واش فوالا la mesure n'est pas disproportionnée زعما c'est un peu. ماذا سمح لي سي توفيق دور خارج النقطة تمثقي ما شوية تاع تشوشي يوجدجيف النقطة اني بنادم يجي مثلا وسي بي اي متعاونة الدولة وتجبو غاس الشوماج لا المعاونة وخدمتي ديكلارا غهم كاعو عام سكنز توريقت لي كونتريبيسيون يديكلارا شحال يدي سير 12 اذا بعد ذي بلجيك اي شخص يتما تسجل توريقت ني يتعماريت نيشان بنادم مثلا غاس وصين غنش يجن تدعي شعريت ذي شوبي لجمو ذي عرفس 5000 فرنك نخص 10 فرنك يخصنا سيك ديكلاراسيون نورمال على حسب مين فاهم خنج اسمه زي نورمال خذنا مسلين راك الممتلكات راك الاصل البنك رقم البنك الحساب هذا الحساب هنا دوبي 2019 اصبح الزامي اصلا زي قدر، ولكن اصبح بشكل غير الزامي. انما راك الحساب مثلا نظاره واخا ديك 5 دراهم فهمت واخا ديك 5 دراهم لان لا ديكلاراسيون ماشي تامبوزان question de transparence. Mais c'est pas un revenu, c'est un compte. Ou اصلا شمن ديكلاري سقاتك غادي يسقدا غادي يصير فهمت ديكلاريت سي تو. الا راك الحساب الضاره مثلا المغربي نورمالمون فا ديكلاري كي ديكلاراسيون فيسكال مي اوسي فيا لا بنك ناسيونال لا بنك سنترال بلج فهمت. اذا ندوز مثلا على حساب التشيكان الكونترولان الارقام نحسب واش يبدا غاس نيفو غاس ماشي عمليه سهله جدا لان من هي الداخل النظام البنكي لا بنك ناسيونال المغرب نورمالمون توبليجا سي يخدم الباز دو دوني مثلا خصك تفران ما غاش حساب بنكي بالامكان غاش نتسلم المعلومه. اذا ثاني نقطه اساسيه خصها مثلا راك حساب بنكي نورمالمون خصك اديكلاري وديكلاري شي غاز دي كونسيكونس طبعا. لو كونترول طبعا ما الكونترول انا حيت شامل يودان سي امبوسيبل ملي تقع شنو تنماش تقع سور باز دو ريسك. لو مينيستر دي فينانس كل عام غاز دي بريوريتي توجه الكاتيجوري ايتترا. المهم اذا مرا ديكلاري شي مثلا ديكلاري شي واخا غاس 5 دراهم ماشي قضيه حد مرا ديكلاري شي اصلا تحسب لنا السيد الى ايلودي لو فيسك. داكور. اذا غاس دي كونسيكونس غاس اموند غاس فهمت ايتترا. بالنسبه للممتلكات نفس الشيء. حاليا تلقاش مثلا شي جنيه في سي بايس غاس تدات ماني شي نورمالمون خصك ديكلار ريكس ان لا فما ان راك دات وخميس الفالور غادي ديكلاري الحال حتى السيرفيات ايتترا. فمساله سا ريست مساله تقييم تقدر تقيمها سيتي ايفالياسيون. ولكن نورمالمون حتى الشخص هو نيتين غالب الاشخاص اللي قتلت تيجي الحاليه تاسس ديكلاراسيون بري رومبلي فهمت تاسس العمار تقريبا فقط ما واخا واش نعطي القسط قال سي بون بلا ما تسيني ولا تسكر فهمت. ولكن اش بيتي الحاليه ما خصك ديكلاري تدار بالعكس خصك تنضاف ملي تسكنش دير لا تعمر ولكن قاس خايكرو خا كيجي نحس خصنا الثاني قلب قدام الناس غير زعما نورمالمون من الناحيه القانونيه. اوكي تفضل. سامحي هذه النقطه هي روح مثلا لو كونترولور فيسكال مثلا ميم ان اورديناتور يلبا ديتيكتي سا اشي نيشك مثلا تيو سي بي اس نسنو شي تخجسن تاع المعاونه سوسيال تيشوش الدوله شيك غاك يجي مشان غاك يجي الملك ذا روح هذه القانون ثني دي لا امبوسيبل هذا المعلومات هذا عدنت ولكن قد نشيت الديكلاران فوالا اش بنتي ديكلارا بنادم مي واخص بو دير ياخذ المشكل فوالا اش بنتي ديكلارا بنادم كوتي فيسكال لان دوا يفو سيباري لا فيسكاليتي دي بلجيك توجور فيدرال شكل فيدرال تديكلار سي بي اس سي اوتر شوز سي بي اس راسو المعلومات باش ما ديكلاريش ولكن اش ما ديكلاريش لا ديكلاراسيون ليكستري درول اش ما تسكن ليكستري درول راك تفيس فهمت
مجموعه من الشركات، مجموعه من السي بي اس اتسيتيرا، كل عام يقرا لك سي في د ليكستري درولينيك باش نفيريفي ان سيرتان نومبر دو كريتير. مهم. تمام، حيت السبب اذا ليكستري درولينيك هادشي اللي المعلومه هي مالها ديكلاريت. دونك اذا فينالمون تحصرت. انديريكتومون السي بي اس ملي يطلب لك ليكستري درول، مي لا سوسيتي دو لوجمون طلب لك ليكستري درول لان مهم. بور ريكالكولي لي لويي لي مونطون اتسيتيرا ما راكش البينيفيس فوالا. مهم. ما طلب المعلومه تقدر تدرس واخا تما تمشيش للفيسك ديريكتومون باش نتوجد في وسط النش. فيا سو كانال لا مهم. سنتوش المعلومه يا قد. اوكي دونك وخا مني تمديني المشكل ديري ما المشكل. المشكل ديالي مشكل ديالي شي حاجه المشكل ما انا يا روح بنادم الا ما راسم ما فوالا دي ستاتيستيكي ديال عيان ودي شيرشي ديال القرعه ديال اللائحه النواه ثم وقت التسوير تيسقى. دونك الحل الناس هو بنادم غادي يحل مشاكل الناس، هذه ضغط غيعاوننا غادي يحل مشاكل الناس. اكزاكتومون اوكي المغرب هذا سي 15 ديما انايا فديجا يربح بزاف بالنسبه للشركات، بالنسبه للسمعه على الصعيد العالمي اتسيتيرا، فسي كلير يربح بزاف. اوكي هنا بالنسبه للشركات، بالنسبه للاستثمارات الاجنبيه المباشره اتسيتيرا، فسا غاسيور لان اقصى في الدوله انه يقدر تحتار اتسيتيرا سي بون. وخات هذه الجاليه فهمت انا قاقش ليكونوميك سي دو لا بسيكولوجي زعما قاقش المنايا الجاليه نحسن انه سنويا استهدف تقريبا 60 70 مليار درهم. 6 مليار اورو. 6 مليار اورو حتى 7 مليار سي انورم، سي انورم. وتقريبا بالاضافه تسمى القيمه ثاني تاع غاس يجي الوزن لان استهدف العمله الصعبه، فهمت استهدف الايرو ماشي استهدف الفرنك المهسقه الافريقيه فهمت. اذا العمله اللي صعيبه تحتاجها المغرب الطاس من زيد تخجص العجز الميزان التجاري الناس. طبعا التوازن الاقتصادي نتا الميزانيه سمانيه 6 مليار اورو 7 مليار سي انورم بزاف. اذا هنا عقد مقعدات كنت عدان قاعد اما تسكن دي فاميليا سنت اما عدان عبر البنك اما كتين خنشت هكوان ديك المهم تو امبورت المهم تو امبورت. واخا من يجي محسوب رسميا قال هو 6 مليار، ولكن من بوتيتر خطا لان لي بنك اصلا وخاصه في منطقه من الشمال لي بنك مش خدمت خدمتيش 12 موظفين خدمتيش هنايا ما يستكنتعاش سيتكنت. اذا نهار يوزانا قد مرات تسمى الخوف الرعب او الانسقاط او اتونسيون خطا من غاي. اول حاجه دي هو الدستور بين غاس من 8 كلشي الدستور غادي بالله حسن يقدر ما راغاش الممتلكات يا اما تنتي الزنز اللي غادي يمشي للحل وماشي بالضروره حل لان ما الدردي يسم ديك تحد ماشي بالضروره حل لان المشاكل اللي من بعد سموتي المشكل غير تما سموتي المشكل غير وقت. اذا تكريا المشاكل خطا. اذا لا بانيكا قد جيستيم انه بروبابلمون راسي لامباكت سي سيور راسي لامباكت، ولكن ما يجي حتى لامباكت هكا ايتترا سي امبوسيبل تاتيني بالضبط حال غير تمام يقصر حرنيشان. دونك انرجع من غيق عنو شان غزعوا هواج من غير كهانيت من كتي كهونات من غير نوخا نسن ديجا زكان تبدا كورونا يوذن السهوان التصن عاشين عاونين التصن العائلات مع عليك واحد تجي اوروبا دينا التصن العائلات يري يوقعش المشكل اللي مغادي بالخصوص دي عريف يمكن وخا المغرب من يكمل. تقريبا ديال المغرب بارك لان سي فغي عارف دايس بزاف لان مثلا هولندا بلجيكا غولاتيفمون فرنسا داكس اليمان مناطق النظار الحسيمه داكس بزاف زي مناطق. ولكن الاخرى الجيل اسمه الجيل الموجه الهجره ديال من بعد زي مناطق النظم فهمت بني ملال ايطاليا في ايطاليا اسبانيا بني ملال ازيلا المناطق هناك الاطلس عموما حتى السن ديال المجموعه نتاع عشان يقول السن المغرب تقريبا معني كما الحق التحويلات روخا المهاجرين فرنسا يجن رقم واحد توي على حرز من سكان روخا الجاليات في فرنسا نيشان الجاليات مضاعفه العدد ومخلطه واجبوا حيري في المدينه مخلطه يطاس نيشان تتفق. اوكي سي توفيق ودابقين قد وراسلهم هذه نيشان حاجه خصتي تعني زمنيه
قال له حريض ماني نتشكل اخويا مصطفى، قال له حريض ماني وكاين قال له توغي الموضوع ما تمشي حاجه نظن تنعمق ثاني شي حاجه ايوا مريش دابا نرفضها. نزعرو التعليقات غادي يعني داخل تصنت نخوشن راديو غادي ما مشتورن مرين غاس نشن الاسئله مو سبيسيفيك دي شان الموضوع، مع العلم انه وان هذا حمد نجاوب على اسئله شخصيه مع كوريجن الحاله الناس وتجيبوا الهدف ان ختم هذا البرنامج يعني خلا نيشان اكزاكتومون تاكد خاص اوكي. وتجوده باش ندير الكونسلتين باش نفعلوا القانونيه يعني في حاجه شخصيه باش نشيج رؤيه عامه شامله ممكن كاع السيستم المخاطر اللي دايس كلشي وقبل ما مسائل يازو تقنيه مدققه وغاس مشاكل بالامكان تطرح مشاكل تمقرارين. النصيحه الوحيده هو يازو فيسكاليست شي جن قانوني فيسكاليست سبيسياليست للدومين سبيسياليست لان كل كا حالين خاصه يعني نساو الممتلكات مثلا تعاود النقطه بالقوس الممتلكات مثلا يجي مثلا مواهيس مرا غاس تشافوا ليس نقاشين فهم ديك 20 متر يتروح غاس ولا شي حاجه كيشين الجبال هنا والجواميج مثلا غاس 35 ابارتمون فهمت التريتمون فيسك القانوني ذلك وجبوا كيف اذا التريتمون ما يتحدد المرافعه المحامي وصوص ماشي محامي كاين ولكن المحامي راه يدافع عن الدوسي تجيبوا نفس المعاملات يعني كل دوسي راس خصوصيين طبعا. اوكي اسي توفيق شكرا تسخر وقت شكرا تسمع الشروحات هذا خشيد سيتيم خيري يني تسنى تمدي تفهمن وما الذين حاجتي بدا زين تتصلا نحاول ان نغزع مع نزمدنا يعني شن الشروحات بصفه عامه خلاص الي قادر شكت نتكلم سي مصطفى سيدي نضيعوا سلام.